لما عم نحاول نمحي الحرب عن الحيطان، ما محينا شيء، بس مسخنا البلد. Rappelle de moi que j'ai aimé le monde. بعتقد عم نعود انا وغيري من الجيل نفسه، شباب هلا صاروا يعني بلغوا من العمر عاتيا، عم نجرب بالكتابة نعطي معنى للشيء اللي انفرط بين ايدينا. هم ضد تسييس حركة المرأة. هم عاوزين ايه؟ ان احنا نقول ايه؟ والله تحرر جنسي، إيه، تحرر اجتماعي، لكن ما ننطقش كلمة سياسة ولا نربط بين قضية المرأة والسياسة. طيب. كاميرا انسان تاني عم بتطلع فيكي، وانت انسان تاني عم تطلع بالكاميرا. أنتم كالمياس يا عمري يا غصين البال كاليسري. صح مثل ما قول المثل، جازي جوازتك حظ منام جبلك. بتموني يا حضرة المعلمة، تحت أمرك. لشو في بينك وبين أماليا؟ أماليا علقتني بحبها وهجرتني. من كل لبنان، كلنا منتخب لبنان.